اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. جبت لكم واحد ال projet زوين ما شاء الله، كاين فيه الاقتصادي وكاين فيه حتى ال moyen standing، يعني المشروع غزال تبارك الله. عندهم جوج les projets moyen وكاين حتى الاقتصادي. غنوريكم ان شاء الله الاقتصادي حتى هو، غنخليكم فيديو وغنوريكم حتى ال moyen، غنخليكم دابا في فيديو ان شاء الله. اجي نشوف ال moyen هو الاول واللهم يسر الجميع. بالنسبة للمشروع تابع لجنان السبيل البرنوسي، اللي بغى يجي عندهم ان شاء الله راهما en face. المهم انا نوريكم الشارع ديال القنطرة ديال اللي en face مع الدرك الملكي، غتطلعوا عليها نيشان. المهم غتلقاو المشروع ان شاء الله يعني en face ديكم. المكتب ديالهم جا في شوكه جنان السبيل، غتجيو عندهم ان شاء الله واللهم يسر الجميع. حنا اي projet ان شاء الله زوين وقريب هكا في كازا غنبارطاجيوهم معكم ان شاء الله. ما تنساوناش غير من like وتعليق وهكا abonner ان شاء الله باش هكا تعملوا الفائدة و partage لي مالا. يلا نبداو الفيديو ان شاء الله، بسم الله. اهلا وسهلا، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. غنوريكم ان شاء الله هذا المشروع ديال جنان السبيل اللي كاين في برنوسي. كما كتشوفوا هذه هي العمارات، هانتوما vraiment عمارة زوينه. هذه راه moyen standing، فيها مساحات صغار. اللي بغى يشري ان شاء الله vraiment projet très intéressant. En face لك هنايا الجريده، هانتوما غنوريكم appartement، راه المساحة ديال 62 63، هادو هما المساحات المتوفرين. الثمن زوين ورخيص. غنوريكم appartement وجو عندهم ان شاء الله البيرو اللهم يسر. كاين عندهم الاقتصادي وعندهم حتى ال moyen standing. هادو جنان السبيل اللي en face مع الدرك الملكي، يعني تفوتوا طلعوا القنطرة وتجيو وتدخلوا على القنطرة ديال جنان السبيل. المهم بحال هابطين لتحت. Donc بالنسبة لهذه اللي غنصور لكم دابا، هذه فيها 104 ديال les mètres carrés، هانتوما زوينة بزاف، vraiment زوينة. هانتوما هنا كاين الصالون، هنا كاين الكوزينة مع البالكون، وهنا كاين هاد الصالون حتى هو. باقي هنايا les travaux. كما قلت لكم فيها هذه 104 وعندهم حتى 62 mètres carrés، يعني مساحة الصغار. الثمن غنقول لكم في اخر الفيديو ان شاء الله. شوفوا معايا بعدا الفصاله كيفاش دايرة تبارك الله زوينة بزاف. هنا la chambre الاولى، عندنا هاد البالكون هنايا vraiment زوين. هادو راه moyen standing. Donc اللي بغى يجي عندهم ان شاء الله جي عندهم البيرو جنان السبيل. Vraiment projet غزال غزال بزاف برنوسي، قريب لجميع المرافق، محلات تجارية، مدارس، donc كلشي قريب ليكم والثمن راه زوين بزاف. هنا كاين la chambre الثانية، وهنا la troisième chambre pour les enfants. المشروع زوين بزاف. هنا salle de bain، وهنا ثاني donc كاين جوج حمامات. ما يبانش لكم ما كاينش الضو. Vraiment زوين. بالنسبة لهذه فيها 60 mètres carrés، حتى هي داخله في moyen standing. هانتوما هذه 60 mètres carrés. هنا كاين الحمام الاول، هنا كاينه la cuisine. هنا كاينه الغرفة الاولى، هانتوما. وهنا كاينه الغرفة الثانية. هانتوما. هنا كاين الحمام الثاني، vraiment زوينين، موقع زوين بزاف. وهنا كاينه الغرفة الثالثة، الفصاله ديالهم زوينة، كاين les balcons، كاين شريجمات. donc هادشي اللي كاين. اللي عجباتو شي حاجة ان شاء الله باذن الله تجي عندهم ان شاء الله المكتب ديالهم اللي هو جنان السبيل، والله يسخر الجميع ويسر لكم ان شاء الله وتاخذوا les appartements ديالكم. donc هادشي اللي كاين. هنايا كاين ال lycée، وهنا راه كاينين المحلات التجارية. donc كلشي قريب لكم هنا بالنسبة للناس اللي غير غتسكن. كاين هنايا حوانت، كاين هنايا عطار. donc كما شفتوا معايا ال projet كيفاش داير، وريتكم ال moyen standing، وريتكم appartement témoin، وريتكم appartement صغيرة. appartement témoin فيها 104، هاد الصغيرة حتى هي راه فيها 62 او 60 في ال moyen standing. جنان السبيل بالنسبة للثمن هو 7000 درهم ال mètre carré. Donc اللي عجبته ان شاء الله، عجبو ال projet، يجي عندهم ان شاء الله المشروع ديالهم، والله يسخر لكم كاملين. وحنا اي projet ان شاء الله كيبان لينا زوين راه حنا كنبارطاجيهم معاكم، ويكون قريب هنايا في كازا. donc راه كنبارطاجيو، ما تنساوناش غير من like وتعليق وهكذا واحد ال abonné اللي باقي ما تابوناش عندي في القناة. donc هادشي اللي كاين، هادشي اللي كنطلبوا منكم غير باش une fois نحطوا اي فيديو. قلت لكم شحال من خطره اي فيديو كنحطوه ان شاء الله توصلوا به نتوما الاولين. Donc هادشي اللي كاين. يلا خليتكم على خير ومع السلامة، والله يسر للجميع. bye bye.